راه في 5 دقائق و0000 ثانية ملي رسلت له message وما répond اش عليا وخلاني معلقه. شوف يا سيدي، انا يخلوني معلقه الناس. زعما شا يكون يدير؟ يا ترى يكون خدعني وانا لا خبر؟ راني خايفة مع التالي يخرج متزوج وانا قاعد نتبع فيك الكلبه. ما تقولوليش باللي فاقلي باللي انا نسكن في village قنبع، وانا قلت له بس quartier populaire نديرهم كاع وانا يخدعوني الناس زينو la taille la beauté. الحاجة الوحيدة اللي غادي تسلكني اللي هي ن partager تصاويره في les groupes ونسقسي عليه باش نعرف عليه الصافي والوافي، العادي والبادي، الشقي واللاقي. راني باغي نعرف حتى شكون طهره، حتى الفاميليا اللي ولداتها في السبيطار كيسموها. Bon، غادي نبدا بال groupe تاع femmes حليس. بصح وين هي فوتو تاعها اللي ن partager ها؟ تصاويرها كاع مدبوغين، تصاوير كاع راسلهم لي بال Oppo، la vapeur فيهم تقول كان يصور في الحمام. تصاويرها كاع بالكاسكيطه تقول لي قرع. بصح شنو نكتب statut؟ غادي لو كان نكتب لهم هذا صاحبي غادي صحاباتي يزعفوا مني ويدابزوني parce que مانيش قايت لهم بلاني en couple معاه. ايه، السلام عليكم الشيرات، كي عشيتو، كي صبحتو، كي مستيتو. كي بان لكم هذا شكون اللي تعرفه؟ شكون اللي عندها اتو عليه؟ اسم امه، اسم بوه، اسم خالته، جداته، مرت عم جدات بوه. هذا قابرني اليوم في ال centre-ville، marché ميشلي exact، عند ال poteau هذاك اللي ما يشعلش. كنت نشري في الببوش وهو كان يبيع في السناسل هذوك اللي ما ينباعوش. لزق فيا لزقه تاع كلاب وقال لي غير انت اللي تدي عليا السلسلة. بعد تبادلنا النظرات bien sûr، على انا محمد ما بغيتهاش من اول نظره. بغيتكم تعطوني الريط عليه. A few moments later. نشوفوا واش قالوا عليه. يا تبريدي، 1000 commentaire يا كارولين، راه شايع على بلال الصغير. نقرا ال commentaire الاول. هذا جارنا يسكن في بوكطب. بوكطب مشي قال لي ولد الحماي. هذا طاهر كان يقرا معايا. طاهر مشي قال لي سموني جواد، وانا نقول كيف اسم جواد ماشي مطابق على la façade تاع وجهه. الحروف اللي كاينين في الطاهر كاع ماشي كاينين في جواد. تي الوينه. هذا عنده يومين ملي خرج من الحبس، عنده jugement، قتل 40 بنات، ويقفلني انا 41. يا تبريدي، طفل اللوح، طفل اللوح. كنت باغي ندي واحد سفاح وانا مرات فتشوني وانا دخلت في حيط مشوك وما شافوني. هذه هي حالتي اللي ما ديش les analyses من النهار الاول، لا حالتي اللي ما ديش l'échographie من النهار الاول. لا، هاتي لي واحد فلاش اخر، هاتي لي.